كرودي لا دات وعندكم هنا باغ. دونك هاد باغ هادي مهمة جدا. ملي كنقولوا باغ ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. Bien, merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo. Alors, pour la vidéo AD, nous allons voir voilà, donc nous allons commencer la séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. قلنا بأن l'éditorial هما parmi les composants de la une اللي كيكون في la une d'un journal. قلنا كاين la manchette, كاين le ventre, كاين l'éditorial, كاين les rubriques. Donc, parmi هاد les éléments هادو كاين l'éditorial. دونك في هاد لا سيكونس هادي غادي نعرفوا شنو هو، غنتعرفوا بشكل يعني اون ديتاي شنو هو ان ايديتوريال ولا الافتتاحيه مناش كتكون وكيفاش نكتبوا هاد الايديتوريال هذا. داكوغ على بخوني لا باج 25 اي 26. الوغ عندكم ان اكزامبل دان ايديتوريال. دونك قبل ما نقراوه قبل ما نعرفوا شنو فيه ناقصنا اول حاجه نشوفوا شنو لي كومبوزون ديال هاد لو سيبور. دونك عندكم جورنال كوليج، لو نون دو جورنال، عندكم le numéro, l'édito, c'est-à-dire l'éditorial. Mardi, c'est la date. Ici, vous avez des signes-moi un mouton et de retour. Alors, شنو هما المكونات ديال هذا السيبور هذا؟ إلا لاحظنا عندكم لو تكست، عندكم ici le nom du journal, le numéro, l'édito، عندكم une image وعندكم هنايا la date وعندكم هنا bien sûr l'éditorial. Donc le texte. Alors d'ici le mois montant et de retour, une nouvelle équipe reprend le flambeau de l'équipe de l'année dernière et ne nous reste que le rédacteur en chef. Une nouvelle équipe reprend si l'ancienne équipe garde un bon souvenir de l'année dernière, les obligations scolaires les ont éloignés de leur carrière de journaliste. Et en latin, entre le latin, l'allemand, la classe européenne, difficile de rajouter le journal dans l'emploi du temps. هنا كيهضر على بعض يعني الاكراهات اللي كانت يعني اللي وجهوها التلاميذ ديال لاني ديرنيير، يعني واحد ليكيب كانت قبل هاد ليكيب هذه اللي كتبت هاد ليديتوريال. Alors du reprise. Donc هنايا غادي يحاولوا يكملوا d'autres journalistes يعني d'autres élèves. On doivent apprendre le métier de couvre le travail d'équipe, apprendre les limites d'un journal scolaire. Donc هنا كيهضروا على un journal scolaire. De concentrer sur le moment présent. Très bien. Cette année, l'équipe est composée d'élèves de chaque niveau. Donc, هذا العام هذا يعني l'équipe des journalistes اللي غادي يتكلفوا لنا بالجورنال سكولير يعني composée d'élèves de chaque niveau. مثلا première année, deuxième année, troisième année. مثلا أولى إعدادي، ثانية إعدادي، ثالثة إعدادي. مزيان. Les lecteurs auront encore plus de chances de trouver dans les articles des sujets qui les intéressent. Voilà. Comme l'année dernière, les jeunes journalistes vous parleront d'eux. D'accord. Parler d'eux. Là, هنا عندكم parler d'eux هادو parmi les expressions qu'on utilise pour présenter quelque chose. La leçon اللي جاي عندكم كيفاش تبريزونطيو دي زيدي ولا دي في. غتشوفوا شنو هما لي موين. دونك هادشي في الدرس اللي جاي. دونك شنو غيجي معاه؟ بارل دو كوا؟ علاش غادي يهضر لنا هاد الجورنال؟ شنو هي لا تيماتيك ديال الجورنال هادي؟ دونك ها هي عندكم دي زيفيرمون كي اون ليو كوليج يعني الاحداث اللي كتوقع في القسم. ديستيناسيون كوليج، كروس، دو لور كود كور، لي فيلم، لي ليفر، الافلام، الكتب، الرياضه، السلامه الطرقيه، الاعياد ولا الحفلات، الاعياد. فهمنا؟ دونك ici ça c'est un éditorial. alors نحاولوا نجبدوا quelques informations من هذا l'éditorial هذا. دونك شنو هما لي زانفورماسيون عندكم؟ شنو هما لي كومبوزونط؟ لا بروميير كيسيون قلنا كاين لو تيت، كاين لا دات، كاين لو نون دو ريداكتور اون شيف هو اللي كيكتب لنا داك ولا ليكيب دو ريداكسيون، وعندنا لو تكست اللي هو داك هذا هو لو تكست، هذا هو لو تكست وفهمنا. دونك هنا لو نون دو كوليج دو جورنال انسي دو سويت، على سورس بيان سور، وعندكم ليماج اللي كاينه هنايا ها هي انسي دو سويت. دونك هادشي باين. لو جونر سي ان ايديتوريال. باش عرفنا ان ايديتوريال دونك غتمشي تشوفوا غير هنا غتلقاو ايديتو. دونك سي ان ايديتوريال. تفهمنا؟ قلنا بان الايديتوريال فيه كيكون لومبلاسمون ديالو على اون دان جورنال او ديسو دو لا مونشيت، كيكون ا غوش. دونك هادشي راه باين واضح، خص تكون مهضوم هادشي، ماشي شي حاجه اللي كراف شي حاجه. هاد الارتيكل كيكون فيها ليديتوريال افتتاحيه كتكون في الصفحه الاولى ديال الجريده ا غوش. فوالا دونك سي ما كيتطلبش هادشي شي شرح. Alors ce qu'il faut retenir داكشي اللي خصكم تعقلوا عليه هو هاد لا ديفينيسيون. شنو هو ليديتوريال؟ ليديتوريال سي ان ارتيكل دو جورنال ومقال صحفي، مقال un article de journal qui figure à la une d'un journal كيكون في لا اون في الصفحه الاولى ديال لو جورنال في لا اون. اي لي جينيرالمون ايكري بار لو ريداكتور اون شيف. اسيدي هاد لو ريداكتور اون شيف هو اللي كيكتب لنا سيدي هذاك ليديتوريال.
تفهمنا؟ هو اللي كيكتب لنا هذاك لو ريداكتور. ولا ما كانش لو ريداكتور ونشوف كيكتبوا لو ديريكتور دو لا ريداكسيون. تفهمنا؟ ها هو لو ديريكتور دو لا ريداكسيون. il exprime quoi. دابا هنايا غندخلوا في الكونتوني ديال ليديتوريال. شنو كيكون في هذا ليديتوريال؟ شنو كيكون فيه؟ يعني شنو هما الحوايج اللي خصنا نهضروا عليهم في ليديتوريال. il exprime le point de vue de rédaction à propos d'un thème d'actualité. يقدر مثلا هاد لو ريداكتور يعطينا مثلا لو بوين دو في ديالو على واحد لو تيم، مثلا على لونفيرونمون، على مثلا المدرسه، على لي زاكتيفيتي باراسكولير، يعطينا مثلا على اهميه القراءه، يعطينا واحد ولا ان بوين دو في بيرسونيل على هاد كيفاش كيشوف هو النظره ديالو لداك الموضوع المعين. اكسبريس لا فوكاسيون دو جورنال. الوغ ملي كنقولوا لا فوكاسيون دو جورنال، هنا ديجا حنا ملي هضرنا مثلا على الجورنال سكولير كنعزلوا لي تيم، كنقولوا مثلا سيدي هذا الجورنال هذا il va parler مثلا دو لونفيرونمون، il va parler du recyclage، هضرنا مثلا على اعاده التدوير، غير هضرنا على مثلا لي زاكتيفيتي، مثلا يهضرنا على الوثائقي، مثلا لي دوكيومونتير، يهضرنا على لامبورطونس دو لا ليكتور، يهضرونا سيدي على لو سبور. فوالا دونك هذه لا فوكاسيون. انت كتحدد لا فوكاسيون دو جورنال، غتقول سيدي بان هذا الجورنال هذا علاش غادي يهضرنا. مثلا نعطيكم مثال، الا خديتوا هذه البارتيه هذه بالاحمر هنايا غتلقاو مثلا شنو كيقول لك: نو جورناليست فو بارلورون دو. غادي يهضروا علاش غادي يهضروا على زيفينمون او ليو دو كوليج، يهضروا على لي فيلم، لي ليفر، لي سبور، لا سيكوريتي روتير، لي زوريجين، لي فيت. دونك هذه كتسمى لا فوكاسيون دو جورنال. دونك شي حاجه اللي هي بسيطه. الوغ ناخذ واحد ليكزيرسيس اللي عندكم في الصفحه لا باج سويفونت، باج 27. الوغ هنا ليديتوريال دان جورنال شامشاد ميركودي لا دات، وعندكم هنا باغ. دونك هاد باغ هادي مهمه جدا. ملي كنقولوا باغ يعني ايكري با، شكون اللي كتب لنا هاد ليديتوريال هذا، شكون اللي كتبو. دونك هنا كوم توجور عندكم ليديتوريال دو جورنال شامشاد، لو جورنال سميتو شامشاد، هنا عندكم لا دات، وهنا باغ. هاد باغ هادي هو داك السيد كيجي مورا داك السيد اللي كتب، هو لو ريداكتور اون شيف. عندكم لو تكست غتقراوه مزيان، تفهمنا؟ غتقراوه وغتجاوبوا على لي كيستيون اللي عندكم هنايا. ها هو لو تو اسيدي شكون اللي كتب لنا هادي؟ لي كوليج، ليكيب دو كوليج دو بيسي، ولا هاد كوليج دو بيسي هما ليكيب دو كوليج دو بيسي، هما هذا هما اللي كتبوا لنا سيدي هاد الجورنال هذا هو لوتور الكاتب. لو نون دو جورنال، شنو سميت الجورنال؟ الا قريتو غير في اللوفنا غتلقاو جورنال شامشاد، دونك هذا هو لو نون دو جورنال. شي حاجه بسيطه. دوزنا سيدي هنا عندكم لو بوبليك فيزي. واش ملي كنقولوا جريده مدرسيه نورمالمون خاصها تكون موجهه لي زيليف، لي بارون دي زيليف، موجهه لجميع الناس اللي كيخدموا في الحقل التربوي. فوالا لو ليكتور القارئ بصفه عامه. مثلا نقدر مثلا ان هذا سي ان جورنال سكولير، نقدر نديرو ان بلوغ، نقدر نديرو اون باج سور فيسبوك وننشروا فيها هذا لو جورنال هذا. دونك القارئ بصفه عامه. لو ديستيناتير لي زيليف دو كوليج دو بيسي، دونك هنايا موجه لي زيليف. ici vous avez la vocation de journal. هذه هي اللي مهمه. ملي كنقولوا لا فوكاسيون دو جورنال، اسيدي الجورنال علاش غادي يهضر لنا؟ ها انت سا سرا لوكازيون دو بارطاجي، نشاركوا nos expériences, le vécu de nos musiciens et danseurs, et informer de tous les événements importants qui jalonnent leur parcours sortie, concert, audition, stage. donc هادشي علاش كيهضر لنا، غادي يهضر لنا هاد الجورنال هذا. دونك ها هما كتبناهم هنايا: partager nos expériences mettant le vécu, informer de tous les événements importants. غيهضروا على الاحداث اللي كتكون في ديال هاد لي دونسور، هاد لي ميوزيسيان هادو، لي سورتي ديالهم، لي كونسير، ولا داك الحفلات الموسيقيه، ولي زوديسيون، لي ستاج اللي دوزو. فوالا دونك سا سو سون دي شوز اللي هما سامبل. ولكن الصعوبه اللي غتلقاوها هما ان الاغلبيه ما كيفهموش التكست. فوالا ما كتفهمش التكست، هذا مشكل ديالك انت. المشكل ديالك هو انك تمشي تقلب على لي مو، عندكم ديكسيونير شرح، فوالا استعان باي واحد يشرح لك التكست. وفوالا دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون.